يا اهلا وسهلا، يا اهلا بتعرف وسهلا. انت مين؟ قلبها لنيسا، وانا ما بعيط لمين ما كان هيك. وطلع بالكاميرا فوق. شيخ سعد لحديت هلا ما شفت الا اخطاء وغياب واستلشاء لما اعترض بطريقته يلي انا بلاقيها منا مقبولة، بذيئة شوية. شعراتك ما بياخذوا وقت؟ ابدا. طب قد ايه بتوقف قدام المراية؟ شيف مصباح. ايوه. اذا بدك فينا نعملكم هيك كاميرا set على كاميرا set على الهواء. شو على البكلة؟ على البكلة مع نسرين زواهرة، 3 10:30 المساء على الجديد.